يا خويا يحطوه في لحيتك. انا مرة في نيجيريا خرجت انا وملاعبي مانيش نسميه. ايوه. نمشيو بعدنا شوية على l'hôtel. كانوا زوز بنات، قلنا زوز بنات عندهم باش يعملونا، ما عندهم ما يعملونا. احنا نمشيو خويا نشوفهم بداو يقربوا، هما يقربوا وانا جبدت روحي شوية، هو يعمل هكا يفيش يا خويا يحطوه في لحيتك. نسمع كيف يا فوزي، انا فوزي قلت له. تقبلت انا وياه كيف l'hôtel في لا حول.